أنواع الشباب بالشلة. الأول أبو الأراجيل. اوف يا بتعرفوا شيء؟ واحد يوم يسوي له نفس أرجيلة معلمة، مخمخ عليها على أصول. اوه ايه والله. أرجيلة معلمة على الأمم، مش على الأمم، هيك بدها البركة، هيك شايف البركة هاي؟ بدها أرجيلة. لا تقول لي ما بدها أرجيلة، بدها صح؟ ايه يا رب. بنسوي أرجيلة يعني؟ كم أرجيلة ننزل؟ 4 5؟ أرجيلة واحدة بتكفي. يلا بتاع كيف كيفك ها؟ واحد يأرجل نفس أرجيلة يا عمري، أنا بحب أشرب الأرجيلة. أنا بقول يا زلمة قضينا دخان أرجيلة معلم، أرجيلة غير الكل. أنا نخرط له نفس للصباح. الشاب اللي بالشلة اللي بيفهم بكل شيء، ما في شيء بيعدي عليه ما بيفهم فيه. لك ابني انا بفهم بكل شيء، ليه ما سألتني الي؟ ولك شاطر بكل شيء، حتى لو ميكانيكي، حتى لو شو ما كان، انت اسألني انا من وين ما بتنكشني برن. لك انا يا معلم، لك مسبع الكارات يا رجل. سألني، بسألني يا زلمة، بسألني. انت ما بسألني انا ايش دخلني؟ تصطفل انت خسران، ما بسألني، لو سألني كان انا علمتك. سلام. ايوه بدي اقول لك شغله، قالوا انه انت بتفهم كل شيء، انت بتفهم كل شيء جد ولا شو مزح؟ من وين ما تنكشني برن. ايوه اللي. يعني كل شيء بكل شيء. كل شيء يا زلمة. لك في عندي طيارة، انا كنت عم بشتغل عند معلم عنده طيارة، هو زنجيل كثير، عنده طيارة يعني هي اللي بتطير بالهواء، عرفتها؟ ايه. هاي الطيارة عندي اياها، انا كنت عم بسوقها، قام تعطلت. هوليكوبتر ولا كان او الجوانح؟ لا ايش كان اسمها؟ M 16، M 16 اللي له جوانح. ايه له جوانح، ايوه هي بتطير هيك. مركب لها صواريخ. شلون صواريخ يعني؟ يعني بتفهم فيهم انت؟ المهم على طول انه عطل انه صار الفرين ايد، مو فرين ايد، الفرين ما بعد يمسك، وانا ما بعرف اشتغل فيهم، ما بدي معلمين يدروا، انت بتفهم بهالشغلات؟ لكن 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 الطيارة بتفهم؟ لك يا زلمة انا لما كنت صغير اخر مرة صلحت طيارة ميج 16، صلحتها من تقريبا من شي 4 سنين او 5 سنين، والله تبع رئيس جمهورية صلحت له اياها. الله اكبر. ايه لكن معلم انا وقتها كان القصف معاه بقصف صواريخ، فظبطت له اياها. يعني بتفهم كل شيء. لكن الله اكبر. طيب اسمع، لو مو انا ما كان اصلا قصفوا المنطقة كلها هذيك. الله اكبر. طيب اسمع هلا، بتفهم شيء بالقنوات اليوتيوب؟ لكن خبره. طيب قنوات التلفزيون؟ يي شغلتي انا انشاتهم يا زلمة. طيب بالانترنت؟ معلم بتفهم؟ الانترنت اول واحد اخترعه ما ادري شو اسمه، حسن ابو جاسم يمكن. ايه انا علمته. الله اكبر. طيب بايش تفهم كمان؟ طيب اذا الطاولة انكسرت تحسن تلزق؟ عادي شغلته سهلة، ايش بسيطة يعني. بسيطة كثير. لك تعال تعال العظيم تعال. مرحبا. لك بروك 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 بروك. لا اجيكم بشغله. ايش في؟ البراد عندنا ضرب. يا رب انا بصلحها هاي، فلا تخلي. طيب تعال مو بدك تصلح لي الطيارة؟ لا اول شيء الطيارة اول. ايه. طيب انا بخلص، اعطيني رقمك. البراد ليش تعرف انت تصلحه؟ معلم سجل. من وين؟ ما طرقته برن قال لك عمك محمد ديمو. لك هذا تصميم الله ما بيعرف. بس لا تجعش، انا خبره بهيك اشياء، بطلت اصلح لك. اسمع اسمع، بطلت بصلحها. رون لي خلص، رون لي، رون نزعت لنا مراة، رون لي. ايوه في عندي خلص ساعتها سامحتك. خلص ايفون ايفون سامحتك، وسجل رقمك خلينا نخلص موضوعي. ايه صدمني بالكف. سجل رقمك. ايوه شو في عندي ساعة original اخذتها من شركة شو اسمه له؟ شركة تنكة ابو 5 ليرات. نعم انا طلع اخذها بولو، اخذتها ب 3000 دولار بولو. إيه عندي خربت العقربة. تبعه تبعه LG. بس افضلك بدي اقول لك توكل على الله بجيك. عندي العقربة عندي مضروبة، شلون نظبطها؟ خيو العقربة عندي يعني ما عم تمشي هيك، ما عم تحز مز هيك، فهمت شلون بتعرف فيها؟ جيبه جيبه. يعني بتفهم كل شيء ما شاء الله. جيبه والله كفو يا سيدي. جيبه بس خلص. في عندي ابن ابن خلص جيب الحارة كلها صلح لها. لك بس ده يا لك بس ده يا زلمة، طلع بنته من يومين يا زلمة، قال انه انا ما جيبها متجوزة، عفوا متجوزة. اقسم بالله اذا انا بجيب واحد يصدق. تمام ابو شريك، انا عندي مرتي. خلص رقمي عندك. ولا والله لو مو مرتي انا ما بعيش. رقمي انا اشتغل، رقمي عندك خلص. والله العظيم اذا سمعت مرتي انه انا عم بقول لك بتجوزها، انا بمزح، كنت عم بقول لك خربطت، كنت اقول لك بجوزها. ها؟ ايه والله العظيم بعد قرأت اليوم ما بنام الليل يا زلمة، شو عم تحكي؟ معقول ما بتعرف تصلح بهي كمان بتفهم بهالشغلة؟ بفهم كل شيء بس هي الشغلة صعبة. ايوه ما بحسن لحد. يلا معلم ان شاء الله بصير خير. معناتها خلص ابو شريك، بخبرك مشان طيارة بكره بنطلع نتصلح، ماشي؟ مشان معلم ما يحس. تمام؟ يلا بدك شيء؟ لا سلام. السلامة. خبرني يا قبل بوقت مشان احجز لك دور. ايش بقول لك؟ ما قلت لك لا تدقوا لي الافضة، بخلص شغلي باجي بصلح. حمودي حمودي. سلام، شو لك؟ لك هي القداحة هي تبعيتها خربانة، بتعرف تصلحها أنت؟ بعرف أصلحها، روح تعال بعد ساعة. الشاب اللي بيزعل من كل شيء ولازم يكون موجود بكل شلة. ايش عم تدخل توتان؟ طلع عظيم طلعنا. لا لازم برشخانة. والله تطويمة. برشخانة. ليش عم مزح؟ شو بك؟ انت من جيلي عم تمزح معي؟ انا قلت فرشخانة. صحيح. ليش عم تمزح معي؟ تذكرت الزعيم. شلون خيو؟ ليش عم تخليه يمزح معي؟ لا مزح معه ولا لا تمزح معه ولا. خلص طلع دليل هيك من الصغار من قططة هيك. يعني والله العظيم خلص، يعني الا ما هو مقتلي فيه، احكي معه يا زلمة. شو الزعيم؟ قلت لي يا زلمة بيرك عم بمزح. ايش رايك هو ماني حق صواب هلا انصاف الحياة؟ طلع الزعيم. خلص لا تمزح معه. هو ما فصلك يعني حتى خلص لا تمزح معه. العمى في سما هالشغلة ولو. تعال بروح شوي. قومي قومي خلص شيل عن سماي، قطتني بيرك عم بمزح. كرمال زراعة شوارع. خلص بروكا. كورتين. خلص كورتين. بروك سعودي. سعودي خلص لا تمزح معه. سمك. بروك عن سماي ولا؟ عنده live والله بيروي بس. اييه. نعم في سما الشغلة. سعودي خلص. انا كم مرة قلت لك خروات صغار لتصلح. سعودي خلص روح لك. فرشخانة. خلص روح. خلص روح سعودي. بروك ولو انت يا زلمة قاعد تحط عليك بعض يا زلمة. كم مرة قلت لك ما بتجيب خروات يا زلمة تمزح معي؟ انا صاحبك لا صاحبه. يا ابو شريك الله خلص ما في مشكلة. لك خرا على ابو شريك يا زلمة، كل ما بدنا نجي لنا هالقصة. بس بقى احمد انا حالي ما بتحمل. هي مزحة اخي طول. لك يا اخي مزحت مزاح على عيني وراسي، بس لا تتبايخوا، لك لا تتزانخوا. خلص زراعة بحواجب. نعم في عرض هالشغلة. خلص بحواجب زراعة بسرعة خلص. واحد في طول اجري يا زلمة بيرك عم بتمسخر. انت ليش دوم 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 غير العالم؟ خلص ازمت. لا خذ الامور ببساطة. سعودي روح لبابيج، يلا روح روح خلص روح. بشرف اذا عم بسكت كرمالك، اقسم بالله بقوم مليحة كف بفك جحش حمل. بدي كفين بدي كفين. مع المزح معكم. لك الساعة بجي فيها على البيت. نار. كفين ولا صغير كان يبكيه، لعن ضربه يا زلمة. هذا هو رفيقك الزعيم يا اخي، بس بزعل، بس يلا نعمل okay. لهون بكون وصلنا لنهاية الفيديو، مشان ما نطول عليكم أكثر من هيك. إذا حابين ينزل حلقة تانية وصلوا هذا الفيديو ل 3000 like، وأعطونا أنواع الشباب اللي موجودة بشلتكم. دخيل ربكم.